السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا نرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا الريزومي ديال الويتيام شابيتر ديال لا بواط ميرفي. من بعد ما شرحنا الشابيتر اللي قبل ان شاء الله غادي نحاولوا نبسطوا هذا الشابيتر هذا، غادي نحاولوا نشرحوه ونبسطوه وندرجوه ان شاء الله باش كلشي يخرج فاهم هذا الشابيتر هذا، ونحاولوا ان شاء الله نشوفوا شنو هما لي كيسيون اللي ممكن يتحطوا في هذا الشابيتر هذا وكيفاش شنو هما لي ريبونس ديالهم، وغادي نشوفوا لي بوين امبورطون كذلك، غادي نشوفوا لي بيرسوناج اللي استعملنا في هذا الشابيتر، وان شاء الله غادي نحاولوا نخرجوا فاهمين من هذا الفيديو هذا. اذا نبداو على بركة الله. غادي نشوفوا باش بدا لينا هاد لو شابيتر هذا. اذا بدا لينا هاد لو شابيتر فاش الحشرات بداو تيدخلوا عندهم للدار، حيت كاينه الحراره بداو الحشرات تيدخلوا عندهم للدار. اذا نبداو لي زانسيكت انفاييس لا ميزون ا كوز دو لا شالور، يعني الحشرات بداو تيدخلوا عليهم للدار حيت كاينه الحراره بزاف. قالك لي زيكوليي نيتودي plus dans le Mcide. Il déménage dans un petit sanctuaire abritant la tombe d'un saint situé non loin. إذا بالنسبة لهاد لي زيكوليي ديال المسيد، التلاميذ ديال المسيد قالك ما غاديش يقراو في المسيد، مشاو تحولوا لواحد البلاصة واحدة أخرى بحال بواحد البلاصة اللي فيها واحد الضريح ديال واحد الولي صالح. إذا وتما تيداروا نيت الصلوات ورا فين كاين الفقيه اللي تيدير بهم هاد الدروس ديالو، كاين تيداروا الصلوات تما، قالك ألينيي ديغيغ لو فقيه. Ils font leur prière dans ce lieu. في هاد البلاصة هادي نيت. قالك la bienveillance inhabituelle de maître et le changement de décor ont un effet avantageux sur le narrateur. بالنسبة قالك هاد الشيء، هاد الشونجمون اللي وقع للفقيه، هاد لا bienveillance، هاد الشفقة ديالو وهاد الشيء وهاد الإحسان ديالو، قالك اللي ما متعودينش عليه، وهاد الشونجمون ديال الديكور حيت كانوا تيقراو في المسجد دابا ولاو تيقراو في هاد السونكتيير، قال لك عطاتو لو غول لو ناراتور باش يقرا باش يفهم معاهم ويتبع مع الفقيه. اذا قال لك il a repris goût de l'apprentissage. قال لك le père est gonflé de l'orgueil et la fierté suite à ses progrès mais l'enfant ne désire pas devenir un savant. يعني هو كيقول لولدو، با كيقول له زعما بلا تكبر ان شاء الله وتولي لنا واحد العالم وكذا الا بقيتي تقرا في المسجد بحال هكا، ولكن هو ما باغيش، حيت هو بالنسبه ليه تيشوف ان سافون ولا واحد العالم هو واحد الراجل اللي غليظ اللي هو واسع اللي عنده واحد اللحية وحوايج كبارين وكذا. بالنسبة ليه ما عجبوش داكشي، هو بغا يكون غير ان نوم سامبل، واللي يكون هو الحلم ديالو، وبقى تيحلم بانه يولي واحد امير عنده دي زيو بلان دو فلام، عنده ان كور ديبوردون دو توندريس. يعني هذا هو الحلم ديالو قالك. Mais l'enfant ne désire pas devenir un savant. Un savant évoque pour lui un homme obèse, figure large et frangé de barbe, aux vêtements amples et blancs, au turban monumental. Par contre, lui, il veut être un homme simple, robuste et tendre. Dans son rêve de l'après-midi, il s'est imaginé prince bien aimé avec des yeux pleins de flammes et le cœur débordant de tendresse. إذا بدا تيحلم قلنا باش يولي واحد البرنس اللي يكون عنده عينيه زوينين، يكون عنده واحد القلب حنين. قالك il apprend studieusement uniquement pour faire plaisir à ses parents. يعني هو كان تيواظب على القراية غير باش يرضي الوالدين ديالو، ما عندوش غرض بهذا الشيء. au cours de la récitation son imagination erre ailleurs. يعني في ديك الوقيته اللي كانوا هما تيقراو هو دماغو تيكون ديما سارح تيفكر، يعني يولي برانس يدير شي حاجة. نمشيو نكملو هاد لو شابيتر هذا. غادي نكملو. قالك un lundi le père annonce son intention de se convertir dans la fabrication des حايق à la place des جلابة. يعني قال لهم بأن الوالد ديالهم غادي يبدل، غادي يولي يصاوب في بلاصة الحايق، غادي يولي يصاوب لي غيولي يصاوب الحايك في بلاصة الجلابة. قالك دون لا فابريكاسيون دي حايك على بلاصة الجلابة، يعني غادي يولي يصايب الحايك في بلاصة الجلابة اللي كان تيصايب. قالك لو ديجوني فيني لونفون اي بريوكوبي بار لا كومباريزون دي بيجو او فلور. قالك من بعد ما سالاو الغدا الولد شغل بالو اش غادي يشغل بالو، بقى تيقارن داك لي بيجو مع لي فلور، يعني داك لي بيجو مع لي فلور. قال كومباريزون كيفي غير سي بارون، يعني هاد لا كومباريزون ولا هاد الشيء بقى تيضحك الوالدين ديالو. قالك il plonge dans une réflexion sur des fleurs et des bijoux.
Pendant ce temps, sa mère échange des propos avec فاطمة البزاوية. في هاد الوقيتة هادي كانت الوالدة ديالو تهضر مع فاطمة البزاوية. Après la prière de العصر، من بعد الصلاة ديال العصر شنو غادي ياك؟ باه غادي يدي مو وفاطمة البزاوية وهو غادي يديهم للسوق ديال لي بيجو باش يشري لمو شي دماج. إذن le père emmène sa femme Fatma al-Bzaouia et son fils au souk dans le but d'acheter des bijoux à sa femme. Le père se dispute avec un courtier de bijoux. في ديك الوقيته اللي كانوا هما في السوق وكانوا تيشريو، هو بقى تناقش مع واحد الدلال ديال داك لي بيجو اللي تيبيعوا داكشي ديال لي بيجو، تناقش معاه. اذا فاش غادي يدابزو هو وياه في ديك الوقيته هذيك بحال هو غادي باهم ما غاديش يعرفوه فين مشى، يعني ولا السي عبد السلام ما غاديش يعرفوه، وغادي يرجعوا بوحديتهم غير بثلاثه لا ميزون. فاش تيتسناوه تيرجع هو للدار. قالك ayant perdu les traces du père, le narrateur, sa mère et la voisine rentrent à la maison. لالا زبيدة et son fils pleurent en attendant le retour de سي عبد السلام. في ديك الوقيته هاديك مو هو كانوا تيبكيو تيتسناو باه يوصل، حيت فاش دابز مع هذاك ما عرفوش فين مشى. المهم في الليل قالك à la tombée de la nuit، فاش طاح الليل le père revient apportant les bracelets. La mère les considérant comme un signe de mauvais augure. إذا في ديك الوقيته هذيك فاش طاح الظلمة هو رجع بواه هاز معاه داك لي بغاسلي اللي شرا لمو، يعني داك الدمالج اللي شرا لمو. ومو ما عجبهاش، قالت لهم بحال هذا فال خايب لان شريتيهم ليا في الوقيته اللي دابزتي انت مع الاخر وكذا، وهذه يعني بحال هذا فال خايب ديفافورابل موفي سين. قالك لي غوسوا ا كونتر كور، بحال شداتهم وهي بحال شاداهم شاده على قلبها، يعني ما بحال ما عجبهاش، ما عجبوهاش من حيت اعتبرتهم بحال فال خايب. قالك سيت نوي لو ناراتور في ان كوشمار، في الليل لو ناراتور غادي يحلم، غادي يدير واحد الكوشمار. لورسكيل سو ريفي لو ماتان لو بير لو ديسبونس دالي او مسيد. فاش فاق في الصباح قال ليه باه بلا ما تمشي للمسيد، يعني غير ارتاح. قالك il garde le lit toute la journée، بقى في البايص ديالو النهار كامل. لاله عايشة vient leur rendre visite. لاله عايشة جات لعندهم après que la mère abandonné la mésaventure du souk، بعد ما نسات داكشي اللي طرا في السوق فاش مشات هي مع باها وفاطمة البزاوية باش يشريو لي بيجو. قالك la visiteuse l'informe que son mari l'a abandonné et épousé la fille du coiffeur عبد الرحمن. داك لاله عايشة قالت ليها بأنها راجلها راه سمح فيها ومشى يتزوج ببنت الكوافور عبد الرحمن. Soudain le narrateur se sent mal et s'endort. بعد لو ناراتور حس براسو عيان وهو ينعس. اذا هذا هو لو شابيتر ديالنا اللي كان هو لو شابيتر حويط، هادشي اللي طرا فيه الاحداث اللي طراو فيه. دابا غادي نشوفوا النقاط المهمه اللي كاينين في هذا لو شابيتر هذا. اذا بالنسبه لي بوين امبورطون اللي عندنا لا شالور اي لي موش كي اونفايس لا ميزون. عندنا la salle de Msid est abandonnée et l'école est installée dans un petit sanctuaire. عندنا la mémoire du narrateur fait des miracles, elle apprend le Coran rapidement et sans difficulté. Le père s'adresse à Lalla Zoubida qu'il a l'intention de les emmener au souk des bijoux. Le narrateur réfléchit à la conversation qui s'est déroulée à propos des bijoux. وعندنا le souk des bijoux et la dispute de معلم عبد السلام avec un courtier، واحد الدلال فاش دابز معاه. Anna, la mère a refusé les bracelets achetés par son mari et les considérait comme des porte-malheur. قالت لي ما عجبوهاش، قالت لي بحال porte-malheur، بحال فال خايب. Une nuit pleine de cauchemars، واحد الليلة عامرة بلي كوشمار. و les nouveaux malheurs de لاله عيشة، و لي مالور ديال لاله عيشة باش راجلها غادي يتزوج عليها بواحد البنت ديال الكوافور عبد القادر، عبد الرحمن بلوتو، ماشي عبد القادر تما، عبد الرحمن. إذا راه غلط في السمية، أنا دو كوافور عبد القادر تما دو كوافور عبد الرحمن. إذا لي نوفو مالور دو لاله عيشة، مولاي العربي لابوندوني إي سي ماريي دو لا فيس دو لا في دو كوافور عبد الرحمن، ماشي عبد القادر قلنا تما. إذا ندوزو نشوفو شناهوما لي ليو لي طون اللي عندنا بالنسبة لي طون. عندنا أبخي لي جور لياس، وعندنا ان لاندي و لو لوندومان ماتان. بالنسبة لي ليو عندنا لا شومبر، لو بوتي سانكتويير، لو سوق دي بيجو و لو سوق دي فروي سيك، وعندنا لا ميزون. و يعني هادو هما لي ليو اللي عندنا. وبالنسبة لي بيرسوناج عندنا لا ميغ دو ناراتور، لو ناراتور و لو فقيه و لو بير دو ناراتور، وفاطمة البزاوية والدلال و لاله عيشة.
دابا غادي ندوزو نشوفو واحد الQCM ولا واحد المجموعة ديال الأسئلة اللي غادي نحاولو نجاوبو عليهم ensemble إن شاء الله. إذا نبداو بالسؤال الأول. قالك les insectes et les mouches ont envahi la maison à cause واش ديال la saleté ولا ديال la chaleur ولا ديال la pollution. إذا à cause de la chaleur. Deuxième question, l'école fut installée dans un village plus proche, une zaouia, un sanctuaire. إذا un sanctuaire. Les jeunes filles visitaient la mausolée ou s'est installées à l'école pour se marier ou se débarrasser de leurs maux ou la faire des invocations. إذا تيجيو يزوروا داك الضريح باش تيطلبوا باغيين يتزوجوا إذا. La petite fontaine circulaire chantait dans un coin. إذا كيقول لك petite fontaine و تتغني. شكون اللي تيغني؟ إذا تيغني بنادم ولا لي زوازو. إذا هادي بحال تعطيها واحد اون بيرسونيفيكاسيون. إذا هادي تسمى اون بيرسونيفيكاسيون ماشي ميتافور وماشي انافور. نمشيو ل 5. قالك لو بير a emmené sa femme et son fils. واش السوق دي تيسيو ولا السوق دي بيجو ولا السوق دي زيبيس؟ إذا السوق دي بيجو. Le jour où le narrateur est sorti avec ses parents était واش lundi ولا mardi ولا jeudi؟ إذا lundi. Le père est sorti avec sa femme et son fils pour acheter une chemise à son fils ou des épices et des provisions ou des bracelets à sa femme. Et des bracelets à sa femme. Le père annonce la mort de la mère de Dlel ou la mère de Driss Awad ou la mère de Driss Tenio. Le Tenio. Et la mère de Driss le Tenio. 9. Les bijoux, c'est beau comme les fleurs. Comparaison, la hyperbole ou la personnification. Comme, c'est une comparaison. نمشيو deuxième question. Que le soc des bijoutiers ressemblait à l'entrée d'une fourmilière. إذا c'est une comparaison la hyperbole ou la personnification. إذا ressembler. إذا c'est une comparaison. Qui est sorti avec le narrateur et ses parents. واش رحمة ولا فاطمة البزاوية ولا العيشة؟ إذا فاطمة البزاوية. Le malheur du jour était la ruine de père ou la dispute de père avec un courtier ou la maladie de l'enfant. Et dans la dispute du père avec un courtier. 13. La mère a refusé ses bracelets car ils sont de mauvais augure, ils sont moins chers, ils ne sont pas de bonne qualité. Et donc, ils sont de mauvais augure. 14. Zobida a pensé que les bracelets achetés par son mari sont des bijoux fabuleux, des porte-malheur, le meilleur cadeau qu'on lui a offert. إذن des porte-malheur. 15. Moulay el-Arbi, le mari de Lalla Aïcha, épousé une seconde femme, ou s'est disputé avec son associé Abdelkader, ou a perdu toute son capital. إذن a épousé une seconde femme. Le père de la nouvelle épouse ديال مولاي العربي بوها واش اونكل عثمان ولا عبد الرحمن ولا السي علال؟ إذن هو الكوافور عبد الرحمن. 17. Le narrateur Sidi Mohamed a dormi profondément, est tombé malade, s'est cassé le doigt. إذا est tombé malade. طاح مريض أو ينعس. إذا هادو هما لي كيسيون اللي كانوا عندنا في هذا لو شابيتر هذا، حاولنا نجاوبوا عليهم اونصومبل. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا لو شابيتر هذا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الأوفياء. لا تبخلوا علينا متابعة قناتنا بالبارطاج ديال الفيديو أكيد إلا عجبكم في جميع مواقع التواصل الاجتماعي. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناة، ما عليه إلا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابواط ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير، وإن شاء الله غادي نحاولوا نلبيو لكم الطلب في أقرب وقت ممكن. إلى هنا أستودعكم الله، وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.